السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فحياكم الله وبياكم، وكذلك للمشاهد وللمشاهدة، وأسأل الله لنا جميعا العلم النافع والعمل الصالح. أيها الأحبة، حقيقة لكم في القلب اشتياق، فرأيت القلب يتقدم، فأريد أن ألاحق القلب للوصول إليكم. حقيقة إذا كانت هذه المشاعر متبادلة بين الطرفين، وإلا أنا أكون المعذب. أسأل الله أن يتوب علينا. حقيقة أبها وآل أبها أبهجت القلب، وإن كنت هذه المرة الثانية لكن القلب يشتاق إلى محياكم. العين تكتحل بمحياكم، كذلك أشنف أذاني بسماع أصواتكم. نفعنا الله جميعا وجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر. أيها الأحبة، هذه المرحلة الثانية، ويكون إن شاء الله هذا اليوم المغرب ونكمل بعد العشاء، لأن العصر كنت بالطريق بالطائرة فتقدم القلب طاح في أبها ولسه جسدي في الطائرة. الله يسعدكم. فلذلك لأجل ما نتأخر فنأخذ شيئا بعد صلاة العشاء إن شاء الله، نكمل موضوع باب التأصيل، وأسأل الله أن يطرح فيها البركة. أيها الأحبة، أخذنا المرحلة الأولى وهي دراسة علم المواريث فقها، ثم الآن سنأخذ حسابا، والحساب يحتاج إلى عدة مراحل، لكن سنبحث إن شاء الله في هذه المرحلة التأصيل والتصحيح والرد. أسأل الله أن يعيننا على ذلك. إن بقي وقت أخذنا شيء من المناسخات، وإن لم يبقى نجعلها في المرحلة الثالثة بإذن الله عز وجل. أيها الأحبة، التأصيل هو تحصيل أقل عدد يقبل قسمة على مخارج الفروض دون كسر، والأصل هو أقل عدد يتحصل أقل عدد يقبل قسم على مخارج الفروض دون كسر، هذا في الغالب. وسأبحث إن شاء الله عن هذا الموضوع بكامله. حقيقة التأصيل يحتاج إلى يمكن 6 محاضرات، لكن إن شاء الله أجعلها في محاضرتين أو في جلستين، ألم لك جميع مسائل التأصيل بإذن الله عز وجل. قبل ما أبدأ سأذكر لك مثلا هنا لأجل معرفة المسميات، مات شخص مثلا عن زوج ومثلا أم وابن. الزوج هنا يأخذ الربع، الأم تأخذ السدس، الابن يأخذ الباقي. بحث هذا الزوج يأخذ الربع، الأم السدس، الابن الباقي. هذه المرحلة الأولى وأخذناه. الآن المرحلة الثانية نريد نأخذ تأصيل المسألة. سنبحث إن شاء الله كيف توصلنا لأصل المسألة. نضع هنا 12، هنا 3، هنا 2، هنا 7. هذا يسمى أصل المسألة، وهذا بحثنا إن شاء الله كيف تحصلنا على أصل المسألة. هذا الزوج يسمى أخذناه صاحب الفرض، وأيضا الأم تسمى صاحبة الفرض. الابن يسمى صاحب
التعصيب لأن من العصبة. الربع هذا يسمى الفرض. هذه مسميات لابد أن تعرف. أيضا السدس يسمى الفرض. الباقي يسمى هذا التعصيب. هنا 12 يسمى أصل المسألة، وسنبحث متى يكون العول، وهذا يسمى 3 سهام الفرض. أيضا 2 يسمى سهام الفرض، لأن 3 أخذناها يعني من الربع طلع 3 أسهم من 12. 2 من 12 هذا سهام الفرض، وهذا يسمى سهام التعصيب. وسهام الفرض وسهام التعصيب يسمى سهام الورثة. في أشياء أخرى التصحيح سنأخذها وسنبين إن شاء الله، لكن يهمنا الآن في هذه الجلسة نعرف تأصيل المسألة. هذا يسمى أصل المسألة. كيف تحصلنا على أصل المسألة؟ الآن هذه مقدمة أو تمهيد لدراسة التأصيل. الآن أقول لك التأصيل، طريقة تأصيل المسألة لا يخلو من 3 حالات. إذا أتقنتها أتقنت باب التأصيل. إذن التأصيل لا يخلو من كم؟ من 3 حالات. لأن هنا أصول المسائل في الغالب أصول المسائل لا تخلو، انتباه، أصول المسائل لا تخلو من 2 و3 و4 و6 و8 و12 و24. هذه أصول المسائل، لكن إذا كان في المسألة فرض أو أكثر من فرض. لكن أعطيك خلاصة: تأصيل المسائل هو الاستخراج يعني أو تحصيل أقل عدد يقبل القسم على المخارج في الفروض دون كسر. هذا في الغالب هذا أو أقل مسألة أو أقل عدد يقبل القسم على مخارج الفروض، هذا يسمى أصل المسألة في الغالب. كلمة في الغالب سيتبين لي. إذن التأصيل لا يخلو، هنا نكتب لا يخلو من 3 حالات. انتباه، الحالة الأولى سهلة جدا. الحالة الأولى إذا كان كلهم عصبة. وأخذنا العصبة، يعني العصبة هو إرث بلا تقدير. إذا كان كلهم عصبة، والعصبة هذا أنواع: عصبة بالنفس وعصبة بالغير وعصبة مع الغير. لكن هنا إذا كان كلهم عصبة يشمل إما عصبة بالنفس أو عصبة بالغير، سأوضح لك إن شاء الله. إذا كان كلهم عصبة، طريقة تأصيل المسألة ناظر. طريقة تأصيل المسألة هنا من طريقة تأصيل المسألة من عدد الرؤوس. في نقط. إذا طريقة تأصيل المسألة من عدد الرؤوس، هذا أصل مسألة لا حصر لها حسب عدد الرؤوس. مثلا مات شخص عن ابن وابن وابن، مات شخص عن 3 أبناء، هذا كلهم عصبة ولا فيهم صاحب فرض؟ كلهم عصبة. إذا طريقة تأصيل المسألة من عدد الرؤوس. كم رأس عندي؟ 3. يكون أصل المسألة 3 لكل واحد منهم 1 1 1. مات شخص مثلا عن أخ لأب وأخ لأب، الآن وأخ لأب مثلا وأخ لأب، الآن كلهم عصبة. كلهم عصبة بالنفس. إذا كان كلهم عصبة، طريقة تأصيل المسألة من عدد الرؤوس. كم رأس عندي؟ كم رأس؟ 1 2 3 4. يكون أصل المسألة 4. هنا 1
واحد واحد واحد. انتباه، إذا كان كلهم عصبة طريقة تأصيل المسألة من عدد الرؤوس، ولكن وإذا كان بينهم، انتباه، وإذا كان بينهم أنثى نجعل الذكر عن رأسين والأنثى عن رأس واحد. مثال، انتباه، مات شخص عن ابن وابن وابن وبنت، الآن كلهم عصبة أم لا؟ أم ماذا؟ كلهم عصبة. نرجع الآن هنا، عصبة ابن ابن ابن، أي نوع من عصبة؟ بالنفس. هنا أخ لأب أخ لأب أخ لأب أخ لأب، أي عصبة؟ أيضا بالنفس. هنا ابن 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 وبنت، أي نوع من عصبة؟ بالغير. طيب إذا كلهم، لأن كلهم عصبة الآن، إذا كان كلهم عصبة يكون أصل المسألة من عدد الرؤوس، لكن كان بينهم أنثى نجعل الذكر عن رأسين والأنثى عن رأس. كم رأس عندي هنا الآن؟ أيوة، هنا الابن 2 والابن الثاني 2 والابن الثالث 2 والبنت 1. 2 و2 4 و2 6 1 7. إذن أصل المسألة من 7. نقول الابن 2 والابن 2 والابن 2 والبنت 1. تمام؟ إذن هذا الحالة الأولى، أظنها سهلة جدا. التأصيل إذا كان كلهم عصبة طريقة تأصيل المسألة من عدد الرؤوس. انتباه، إذا كان كلهم عصبة، كلهم تفيد العموم، عصبة، أي نوع من العصبة هنا ينطبق؟ إذا كان كلهم عصبة بأي نوع؟ عصبة بالنفس وعصبة أيضا بالغير. هل يكون عصبة مع الغير هنا؟ ولماذا؟ عصبة مع الغير، مثلا عصبة مع الغير، أضرب لك مثال، مات شخص عن بنت وأخت شقيقة، البنت النصف والأخت الشقيقة الباقي، هذا عصبة مع الغير. تمام. الآن هل المسألة كلها عصبة؟ لا، في صاحب فرض. إذن عصبة مع الغير ما يكون إلا إذا كان مع صاحب فرض، وهي وجود الفرع الوارث الأنثى. إذن هنا إذا كان كلهم عصبة فقط، إذن يدخل معنا فقط عصبة بالنفس وعصبة بالغير. مشايخ، أظن المسألة سهلة. لو قلت لك مات شخص عن 20 أخ شقيق، أصل المسألة من كم؟ من 20. خلاص علمنا الآن أصل المسألة. هذا الحالة الأولى. الحالة الثانية مشايخ، امسح هذه وناخذ الحالة الثانية. الحالة الثانية، انتباه، الحالة الثانية إذا كان في المسألة فرض واحد فقط، فرض واحد. طريقة تأصيل المسألة ناظر سهلة جدا أيضا. طريقة تأصيل المسألة من مخرج الفرض، من مخرج الفرض الذي يسمى المقام. وهنا أصول المسألة إذا كان المسألة فرض واحد هو يعني أصول 5 من أصول 7، لا تخرج عن أصول 5 من أصول 7. هي أصول مسائل عندنا 2 و3 و4 و6 و8، لا تخرج عن هذه الأصول 5 من أصول 7. لكن طريقة تأصيل المسألة من مخرج الفرض الذي هو المقام، والمقام لا يخلو إما 2 أو 3 أو 4 أو 6 أو 8. أضرب لك أمثلة الآن.
مثلا مات شخص عن زوج وأخ شقيق. الزوج أخذناه كم؟ النصف، والأخ شقيق الباقي. أصل المسألة من كم؟ الآن أولا هل كلهم عصبة؟ هل كلهم عصبة؟ لا. الحالة الثانية إذا كان في المسألة فرض واحد. الآن في المسألة فرض واحد ولا أكثر من فرض؟ أكثر ولا فرض؟ فرض واحد. إذا كان فرض واحد طريقة تأصيل المسألة ماذا؟ من مخرج الفرض. المخرج الفرض هذا يسمى المقام عند الرياضيات. واضح؟ عند الفرضيين يسمى مخرج الفرض. إذن أصل المسألة على طول تكتب 2. تمام؟ ثم نطلع السهام. كيف استخراج السهام؟ أقول 2 تقسيم 2. 2 تقسيم المخرج الذي هو المقام. 2 تقسيم 2 1. 1 ضرب 1 1. طلعنا سهام الفرض. الباقي ياخذ الأخ الشقيق. كم باقي من الاثنين؟ باقي 1. أعطيناه 1. طيب إذن أصل 2 أصل مسألة 2 هو مخرج، هو أصل 2 هنا، ما يخرج عن أصول 5 من أصول 7. طيب مات شخص عن وعم شقيق. الأم الثلث، العم الشقيق الباقي. إذن أصل المسألة ننظر هل كلهم عصبة؟ لا. إذن المسألة فرض واحد، وإذا كان المسألة فرض واحد طريقة تأصيل المسألة من إيش؟ من مخرج الفرض. مخرج الفرض كم؟ 3. إذن ثم نطلع السهام. كيف أطلع السهام؟ الطريقة أقول أصل المسألة تقسيم المقام الذي هو مخرج الفرض. 3 تقسيم 3 1. 1 ضرب 1 عفوا 3. نعم 3 تقسيم 3 1. 1 ضرب 1 1. كم باقي؟ باقي 2. إذن أصل المسألة الآن 3. هنا أصل المسألة 3. طيب مثلا عندي مات شخص عن زوج وابن. أصل المسألة من الزوج كم يأخذ؟ الربع، والابن الباقي. أصل المسألة من كم؟ من مخرج الفرض. في المسألة ما في إلا فرض واحد، إذا تأصيل المسألة من مخرج الفرض. مخرج الفرض كم؟ 4. ثم طلع السهام. 4 تقسيم 4 1. 1 ضرب 1 1. كم باقي؟ اللي 3 للابن. أيضا 4. هذا أصل المسألة 4. مثلا مثال آخر، مثلا جدة وعم شقيق. الجدة كم تأخذ السدس، والعم الشقيق أخذ الباقي. أصل المسألة من كم؟ أصل المسألة من 6. أخذنا من مخرج الفرض. 6 تقسيم 6 1. 1 ضرب 1 1. كم باقي؟ 5. طيب نشوف مثال آخر. مات شخص عن هذا وهذا أصل 6. مثلا مات شخص عن زوجة وابن. الزوجة الثمن والابن الباقي. أصل المسألة 8 على طول. 8 تقسيم 8 1. 1 ضرب 1 1. كم باقي؟ 7. وهذا أصل إذا 8. إذن إذا كان في المسألة فرض واحد طريقة تأصيل المسألة من مخرج الفرض، ولا يخرج عن أصول 7، لا يخرج عن أصول 5 من أصول 7. إذا مسألة فرض واحد إما 2 أو 3 أو 4 أو 6 أو 8. لا يمكن أن يكون 12 ولا يمكن أن يكون 9. إذن لا يخرج عن هذه الأصول 5 من أصول 7. كيف علمناها؟ من مخرج الفرض. تمام؟ أظن واضح إن شاء الله. طيب واحد يسألني، قد يسألني الآن هنا أصل مسألة 2 تقسيم 2 1 ضرب 1 1. ليه ما نقول 2 تقسيم 2 1 نضرب على طول؟ ليش نضربها في البسط؟ نعطيه 1 كله مكرر. 3 تقسيم 3 1. 1 ضرب 1 1. ليه ما نعطيه مباشرة 1؟
أقول الجواب، أعطيك مثال لمثال يتضح لك. أعطيك مثال، مات شخص مثلا عن بنتين، عن بنتين، عن بنتين وعم شقيق. البنتين يأخذنا، أيوة، يأخذنا الثلثين. الآن هنا المسألة من ثلاثة، من مخرج الفرض. ثلاثة تقسم ثلاثة واحد، لو أعطينا واحد كان راحت فلوس المسلمين. ثلاثة تقسم ثلاثة واحد، نضرب هنا واحد ضرب البسط اثنين، نعطيه اثنين. إذا لابد نضربها في البسط حتى يتضح لنا. لكن لو أعطينا ثلاثة هنا اثنين تقسيم اثنين واحد، أعطينا واحد مباشرة، لو طبقنا هنا اختل. ثلاثة تقسيم ثلاثة واحد، أعطينا واحد، يكون خطأ. إذا لابد نضربها في البسط يصير اثنين. كم باقي للعم الشقيق؟ باقي واحد. إذا الحمد لله. الطريقة الثانية سهلة جدا، فيه صعوبة مشايخ، من أسهل ما يمكن. الآن باقي الطريقة الثالثة. الآن إذا قال كلهم عصبة، طريقة تأصيل المسألة من عدد الرؤوس. إذا كان في المسألة فرض واحد، طريقة تأصيل المسألة من مخرج الفرض الذي هو المقام. طيب الحالة الثالثة إيش هي تتوقعون؟ إذا كان في المسألة أكثر من فرض. أيوة، وهذا يحتاج إلى مزيد عناية. نمسح السبورة هذه، ناظر يا مشايخ. أحتاج السبورة بالكامل، ودي أمسح هذا أيضا. طيب، هنا الحالة الثالثة، ناظروا، إذا كان في المسألة أكثر من فرض. طريقة تأصيل المسألة، ناظروا، طريقة تأصيل المسألة من عدة طرق. جمعت في كتابي 5 طرق، بعطيك طريقة سهلة جدا وتستطيع تستخرج أصل المسألة بإذن الله. بعض الطلبة يحاول يستخرج أصل المسألة عن طريق النسب الأربع، والنسب الأربع جميلة جدا، وسأوضح لك إيضاح إن شاء الله يسهل على الجميع. لكن في طريقة أسهل منها، وطلاب الجامعة أحيانا إذا وقت الاختبار يستشكل عليك كيف أطلع أصل المسألة. أقول أعطيك عندي حفظ هذه الطريقة وتستطيع تحل المسألة. فضبط هذه المسألة واستطاع معرفة أصل المسألة. سأذكر لك هذه الطريقة، قد ما تجدها في بعض الكتب، لكن لابد أن تتنبه لهذه المسألة المهمة. الطريق الأول، الطريق الأول، ننظر إلى ماذا؟ لو مات شخص مثلا هنا عن زوجة وعن مثلا بنت. الزوجة الثمن والبنت النصف، وهنا مثلا عم شقيق الباقي. لو هنا مسألة مثلا عن زوج مثلا وأم وبنت، مثلا الزوج هنا الربع والأم السدس والبنت النصف والعم مثلا الشقيق. كيف أطلع أصل المسألة؟ وهكذا من عدة أمثلة. انتباه، طريق جميل جدا. ننظر
ننظر إلى ماذا؟ ننظر إلى أكبر المخارج. إيش الأكبر المخارج؟ إيش يسمى؟ المقام. يعني 8 والاثنين، 4 و6 والاثنين، ننظر إلى أكبر المخارج الذي هو المقام. فإن انقسم يكون أصل المسألة. طيب وإن لم ينقسم أيوة، وإن لم ينقسم نكرره، أي نضاعفه. إلى متى؟ إلى أن ينقسم. الكلام طويل لكن المعنى واضح جدا. انتباه، ننظر إلى أكبر المخارج. عندي الآن الزوجة الثمن والبنت النصف. إيش هو أكبر المخارج؟ هو المقام 8. إن كان انقسم على جميع المخارج، يعني فإن انقسم يعني انقسم على جميع المخارج. فإن انقسم على جميع المخارج يكون أصل المسألة. وإن لم ينقسم نكرره. إلى متى؟ إلى أن ينقسم. الآن 8 هذا أصل المسألة، نضع هنا 8. هل 8 ينقسم على 8؟ نعم. ينقسم على 2؟ نعم. إذا ينقسم على الجميع يكون أصل المسألة من كم؟ 8. وعلى كل حال إذا كانت المسألة أكثر من فرض لا تخلو من أصول 7. أصل 2 3 4 6 8 12 24، لا تخلو عن هذه الأصول 7. لكن كيف تحصل عليها مباشرة؟ بهذه القاعدة العظيمة النافعة، سهلة جدا. ممكن تقسم جميع مسائل الدنيا بهذه الطريقة، تنقسم ما تنخرم. إذن ننظر إلى أكبر المخارج، فإن انقسم وإلا نكرره نضاعفه إلى أن ينقسم. الآن 8 انقسم، وال8 هي موجودة هنا عندنا من أصول 7، لا يمكن يخرج عن أصول 7 بهذه الطريقة. طيب ثم أرجع أستخرج السهام. 8 تقسيم 8 1 1 ضرب 1 1. 8 تقسيم 2 4 4 ضرب 1 4. 8 تقسيم 1 و4 5. ايش كان باقي إلى نوصل 8؟ 3. نشوف ثاني. زوج أخذ الربع والأم السدس والبنت النصف. هل هي الحالة الأولى إذا كان المسألة كلهم عصبة؟ لا. هل في الحالة الثانية إذا كان في المسألة فرض واحد، هل في الحالة الثانية هذه؟ لا. الحالة الثانية إذا كان أكثر من فرض، هذا أكثر من فرض، 1 2 3، أكثر من فرض. طريقة تأصيل المسألة من عدة طرق. الطريق الأول ننظر إلى ماذا؟ إلى أكبر المخارج. الآن ننظر، عندي أكبر مخارج 4 و6 و2. إيش هو أكبر المخارج؟ 6. أيوة، نضع هنا 6 بداية الأمر أو في الذهن. هل 6 ينقسم على 4؟ ما ينقسم. إذا ما لا بد ينقسم على الجميع. 6 ينقسم على 6 وينقسم على 2، باقي 4 ما ينقسم. هنا ننظر إلى أكبر المخارج، فإن انقسم على جميع المخارج هنا باقي مخرج ما انقسم عليه. إذا ماذا أصنع؟ نضاعفه. 6 نضيف عليها 6 كم يكون؟ 12. إذا ما انقسم نضيف عليه 6 أخرى إلى أن ينقسم. 12 ينقسم على 4 وينقسم على 6 وينقسم على 2، وال12 هي أيضا من أصول 7. طيب ثم نستخرج السهام. 12 تقسيم 4 3 3 ضرب 1 3. 12 تقسيم 6 2 2 ضرب 1 2. 12 تقسيم 2 6 6 ضرب 1 6. من قال 1؟ كان عندكم في أبها، احنا عندنا 6 وخاب الرياضيات ما في خلاف.
مع البرد يمكن بس ما شاء الله سمات البرد حلوة الآن عندكم. أنا توقعت يمكن برد، بس الآن ما شاء الله جميل، بس ما في أجمل منكم. الله يسعدكم. سم إلى آخر الليل بالحافية. الله يسعدكم. طيب إذن تمام هذا الآن. طيب عندي الآن 3 و2 5 و6 11. 11 كم باقي؟ باقي 1. تمام. طيب مثال آخر، زوجة وأم و3 بنات وعم شقيق مثلا. الزوجة كم تأخذ؟ 8، والأم 1/6، و3 بنات يأخذنا 2/3. أصل المسألة من كم طريقة؟ ننظر إلى إيش؟ أكبر المخارج. أكبر مخارج عندي 8 و6 و3. إيش الأكبر؟ 8. ننظر إلى 8 إن انقسم على جميع المخارج يكون أصل المسألة. 8 ينقسم على 8 لكن ما ينقسم على 6. نضاعفه كم يصير؟ 16. 16 هنا الآن 16 ينقسم على 8 ينقسم على 6 بدون كسر ما ينقسم. ماذا أعمل؟ أضاعف 16 نضيف عليه 8 كم يطلع؟ 24. حتما ينقسم، و24 أصل من أصول 7. ننظر الآن نضع هنا 24 تقسيم 8 3 ضرب 1 3. 24 تقسيم 6 4 ضرب 1 4. 24 تقسيم 3 8 ضرب 2 16. 16 و4 20 و3 23. كم باقي؟ باقي 1. هذه مسألة طريقة جميلة جدا. مستحيل ما ينقسم. ولذا هل بنصول 7 فيها 16 ما ينقسم، بس نضاعف حتى نصل إلى أصل المسألة الحقيقي. ولكن 8 نضاعفها أو نكرره إلى متى؟ إلى أن ينقسم. 8 ما انقسم نضاعفها كم؟ صار 16. ما انقسم نضاعف إلى متى ونحن نضاعف؟ إلى أن ينقسم. تمام. تجد 24 منقسم على جميع المخارج المقامات. واضح؟ ولذلك لو قلنا 16 مستحيل، لكن هذا القاعدة انظر إلى أكبر المخارج فإن انقسم على الجميع فيكون أصل المسألة، وإن لم ينقسم نكرره ونضاعفه إلى متى؟ إلى أن ينقسم. ولكن نقول نكرر. واضحين؟ يا سلام عليكم. هذا الطريق الأول. إذا في غموض المشايخ قالوا لي ترى أنا يعني مبسوط من عدة جهات، إذا تكلمت أشنف أذاني بسماع صوتك. أي والله، فلا تتردد. إيش البسمة الحلوة هذه؟ جعل بسماتكم كلها دوم يا رب. نروح الطريق الثاني. أيضا الطريق الثاني سهل أيضا، قد موجود في بعض الكتب وقد ما تجدها، فانتبه إلى هذه الطريقة الثانية ودونتها في كتابي. الطريق الثاني أيضا ننظر إلى ماذا؟ إلى أقل أصول المسائل، فإن انقسم وإلا نأخذ الذي بعده. سأختصر لك هذه القاعدة. ننظر إلى أقل أصول المسائل. إيش أصول المسائل؟ 7 لابد أن تحفظ. أصل 2 3 4 6 8 12 24. أي أصل مسألة لا تخلو عن هذه الأصول ال7، إذا لابد أن نحفظها. فكل حافظ إمام. من يحفظ أصول ال7؟ أصل 2 3 4 6 8 12 24. ناظر شوية بس لا تناظر واجد. من يعدهم لي أصول؟ لو كنت أصول مسائل 7 فما هي؟ 2 3 4 6 8 يا سلام عليك. تمام. فأيضا من يقول لنا الشيخ
أيوة 24. تمام تمام. أيضا من يعدها لي؟ من يقدر؟ ها الشيخ. 12 24. ما ودي تقول معيب في اللقاء، إذا عندك لقاء في الإذاعة تقول طيب طيب نعم نعم، لا لا معيب هذا. فعلى طول 2 3 4 6 8 12 24 بنفس واحد. من يستطيع بنفس واحد؟ أحسنت، بارك الله فيك. الشيخ 3 4 6 8 12 24. ما شاء الله عليك، هذا أول مرة جانا، جزاه الله خير، فاتحة خير. الله يسعدك يا رب، يبارك فيك. ها يا شيخ تقدر تقولها؟ يلا لها. يا سلام عليكم، إذن واضح. إذن هنا ننظر إلى أقل أصول المسائل، ينقسم على جميع المخارج، فإن انقسم ولا ننظر الأصل الذي بعده والذي بعده إلى أن ينقسم. لو جربنا بهذه القاعدة على هذه الطريقة، نبدأ الآن أصل 2 ينقسم على 8، ينقسم بدون كسر، ما ينقسم. نروح رقم 3، نبي لأقل عدد، 3 ينقسم على 8 ما ينقسم، 4 ينقسم على 8 ما ينقسم، 6 كذلك ما ينقسم، 8 ينقسم على 8 وعلى 2. طيب 24 ينقسم على 8 وعلى 2. لماذا لم أختر 24؟ لأن قلت لك أقل، فإذا أقل ليش أروح الأكبر؟ وين إذنك يا حبيش؟ قلت هذه في مثال عندك القريبة هنا، ليش تروح البعيدة؟ فلذلك وذلك ننظر إلى أقل. لا شك يمكن يسألني طيب أصل 24 هل ينقسم على جميع المسائل؟ لا شك ينقسم على جميع المسائل. عندنا أصل 16 18 36 مسألة خلافية سنبحثها إن شاء الله. إذا 24 ينقسم على أصول المسائل، لكن نريد الأقل، لأن إذا ذهبت إلى الأكبر وعندك الأقل هذا معيب، فكيف تبحث عن الأكبر وعندك الأقل؟ نريد الاختصار. طيب نجرب هذا المثال. أقل أصول المسائل ولا أكثر؟ لا، أريد أقل أصول المسائل. أصول المسائل، أقل أصول المسائل 7 الذي ينقسم على مخارج الفروض دون كسر. بس فوق الخط ينزل تحت. معنا في المسألة هذه يا شيخ نبدأ من 8، ما نبدأ من اللي أقل منها. أقل هنا الآن نبحث عن، الآن نريد نبحث أقل أصول المسائل. أول نبدأ بالاثنين أقل، بس ما انقسم نروح الذي بعده. 3 ما انقسم نروح 4، ما نروح 8 مباشرة، نروح أول شيء 2 الأقل أصول المسائل. عندي 2 و3 و4 و8، أيهم أقل أصل المسألة؟ 2، فنبدأ بال2 ما نقسم نروح الذي بعده والذي بعده إلى أن نصل. هذه طريقة سهلة جدا، سأختصر لك الطريقة هذه، سيتضح لك أكثر بعد الأمثلة. عندي الآن 12 عندي 4 و6 و2، أريد أطلع أصل المسألة. ناخذ أقل أصل من أصول المسائل، نبدأ ب2، نختبر الصالح اللي بشرط ينقسم على جميع المخارج يكون هو أصل المسألة. 2 ما ينقسم على 4، روح اللي بعده. 3 ما ينقسم على 4. 6 ينقسم على 6 وعلى 2، لكن ما ينقسم على 4. جيب الأصل الذي بعده. 8 ينقسم على 4 وعلى 2، لكن ما ينقسم على 6. نختبر واحد واحد نوصل 12 ينقسم على 4 وعلى 6 وعلى 2. وعندي أيضا 24 ينقسم على 4 و6 وال2. ليش اخترنا 12؟ لأن الأقل من أصول المسائل. طيب هنا عندي وهنا أصل المسألة نفس الشيء 24. عندي الآن 8 و6 و3 أصل المسألة. ننظر نختبر واحد واحد.
أصل 2 ينقسم ما ينقسم على 8. أصل 3 ينقسم على 8 ما ينقسم. 4 ينقسم على 8. 6 ما ينقسم. 8 ينقسم على 8 على 8 وينقسم على ما ينقسم على 6 وعلى 3. شوف اللي بعده 12. 12 ينقسم على 6 وينقسم على 3 لكن ما ينقسم على 8. باقي واحد، باقي الأخير حتما ينقسم، لا بد أن ينقسم. 24 تجد ينقسم على 8 و6 و3. هنا أصل المسألة 24. طيب أبي أختصر. أنت الآن تقول لي كأنك تقول لي أفهمت من كلامك أي مسألة أمر على أختبر هذه الأعداد على جميع المسائل وانظر الذي ينقسم. أقول صح، لكن في طريقة أختصرها لك. انظر هنا 8 و2 أول وهلة إيش أكبر الأصول؟ ابدأ من 8 فما بعده. إذن قبل 8 أكيد ما ينقسم. امسك الآن هنا 8، ابدأ من 8 أكيد قبل 8 ما ينقسم، وذاك جربنا الامساعة 2 و3 و4 و6 ما ينقسم على 8. إذن ابدأ من أكبر رقم المقام وما بعده. اختصرت لك، بدل ما تختبر 7 أصول تختبر أقل. إذن الآن طلع أصل المسألة 8 نفس الشيء ينقسم على 8 وعلى 2 وأيضا على الطريقة هذه. نيجي الآن عندي 4 و6 و2. بدل ما تختبر من البداية انظر إلى أكبر المقام. إيش هو أكبر المقام؟ 6. هنا ابدأ من 6 وما بعده، الذي قبله أكيد لا ينقسم. إذن ريحناك. ابدأ من 6. 6 ما ينقسم على 4 راح 8. 8 ما ينقسم على 6. 12 ينقسم على 4 و6 و2 وهو أن الآن أصل المسألة 12. نيجي الآن 24 مسألة 8 و6 و3. انظر إلى أكبر المخرج كم؟ ابدأ من 8. إذن ابدأ من 8 وما بعد الذي قبل 8 ما ينقسم. ابدأ 8 ما ينقسم على 8 ما ينقسم على 6. 12 ما ينقسم على 8 حتما. إذن 24 ينقسم على الجميع. أظن سهلة هذه. أيوة. لا إذن لابد تعرف أصول المسائل ال7 ومن خلالها انظر إلى أقل أصل المسألة ينقسم على جميع المخارج. فابدأ بالأقل 2 3 4 6 8 12 24 ثم انقسم ولا اذهب إلى الأصل الذي بعده والذي بعده إلى أن ينقسم. واختصر لك هذه القاعدة. انظر إلى أكبر المخارج فابدأ بأصل المسألة به وما بعده. إذا لا تختبر الذي قبل أكيد ما ينقسم. أظن سهلة إن شاء الله. الحمد لله. هذا الطريق الثاني لاستخراج أصل المسألة. في طريق ثالث وهذا يحتاج إلى الاستيعاب، وهو طريق النسب الأربع. النسب الأربع يحتاج أيضا السبورة بالكامل. بعض السبورات تكون كبيرة فما شاء الله بعضهم 2.40 وبعضهم 3 متر. كل ما كبرت السبورة أحسن. وهذه أيضا جميلة هذه، لكن خلصنا نمسح، خلصنا الجزئية نمسح ونكمل الباقي. طيب انتباه يا مشايخ. الطريق الثالث الطريق الثالث يكون بالنسب الأربع، وهذا يستخدمها أهل الفرائض. الفرضيون يستخدمون هذه الطريقة وتمشي معنا في تأصيل المسألة في التصحيح وفي المناسخات يستخدمون هذه الطريقة، وكتبوا أهل العلم فيها. سأوضح لك إن شاء الله وسيتضح لك أكثر وأكثر، لكن إذا استشكل عليك قل لا ما تضح لي، أعيد لك مرة مرتين وثلاث وأتشرف. طيب عندي النسب الأربع. أول التماثل، الثاني التداخل،
الثالث التوافق، الرابع التباين. هنا يا مشايخ هذه النسب الأربع إما التماثل أو التداخل أو التوافق أو التباين. هنا مثلا التماثل 2 و2، التداخل 6 و2، التوافق 6 و4، التباين 4 و3. اضبط هذه القاعدة سأوضح لك بالكامل، أمشي معك بالتدرج. انتباه. التماثل عددان متماثلان فنكتفي بأحدهما. فنكتفي بأحدهما. ناظر مثلا عندي زوج وأخت شقيقة، الزوج النصف والأخت الشقيقة النصف. الآن 2 و2 المقامات أو المخارج الفروض، ننظر بينهما بالنسب الأربع. أول التماثل عددان متماثلان، هذا 2 و2. إذا كان عددان متماثلان نكتفي بماذا؟ بأحدهم، على طول نأخذ واحد منهم 2. الطريقة الأولى ننظر إلى أكبر المخارج، أكبر المخارج هنا عندي 2، هذا ولا هذا، إذن هو أصل المسألة. ننظر إلى أقل أصل المسائل 7 ينقسم على جميع المخارج، وأقل أصل المسألة 2. إذن النسب الأربع عددان متماثلان، 2 و2. في التصحيح 4 و4، 6 و6، 5 و5، 10 و10. إذن هذا متماثل، وإذا كان متماثل نكتفي بأحدهما، هذا واضح. التداخل ناظر التداخل والتوافق والتباين في وجه شبه. هناك عددان أحدهما أكبر والثاني أصغر، التوافق عدد أكبر وعدد أصغر، التباين عدد أكبر وعدد أصغر. التداخل 6 و2 أكبر وأصغر، التوافق 6 و4 عدد أكبر وأصغر، التباين 4 و3 عدد أكبر وأصغر. مع ذلك في عدد أكبر تشابهون، عدد أكبر وأصغر، لكن بينهما فرق. انتباه. التداخل سهل، التداخل عدد أكبر ينقسم على العدد الأصغر دون كسر، هذا متداخل. فنكتفي بأكبرهما. الآن 6 تقسيم 2 كم يطلع لي؟ 3. في كسر؟ لا. 8 و2 4 ينقسم، إذن متداخل. 4 و2 متداخل لأنه ينقسم. إذا كان العدد الأكبر ينقسم على العدد الأصغر فهو متداخل، فنكتفي بأكبرهما. هناك ضوابط أخرى أيضا في المتداخل. عدد الأصغر يفني العدد الأكبر. ماذا عندي 6 نطرح من 2 باقي 4، نطرح من 2 باقي 2، نطرح من 2 أفناه. إذن هذا متداخل. لكن 6 و4، 6 طرحنا منها 4 كم باقي؟ 2. هل نقدر نطرح منها 4؟ لا، ما يجي. أو نقول 2 نضاعفه إلى أن نصل حد العدد الأكبر. عندي 2 و6، 2 نضيف عليه 2 كم صار؟ 4، نضيف عليه 2 كم صار؟ وصلنا إلى 6 خلاص. إذن هذا معناه تداخل. طيب 4 و6 لو أضفنا 4 كم صار؟ صار أعلى، صار 8 أعلى من 6. إن كان أعلى من 6 وأنقص يكون ليس متداخل. لكن اضبط هذه الطريقة، العدد الأكبر ينقسم على العدد الأصغر دون كسر فيكون متداخل. والقاعدة إذا كان متداخل نكتفي بأكبرهما. مثال ناظر، عندي مثلا زوجة وبنت، الزوجة 8 والبنت 1/2. هنا
بين الثمانية والاثنين، هل تماثل؟ لا، لكن إما تداخل أو توافق أو تباين. التداخل، ضابط التداخل العدد الأكبر ينقسم على العدد الأصغر دون كسر. 8 ينقسم على 2 ينقسم على 4 بدون كسر، إذا يكون هو أصل المسألة، بينهما متداخل. وإذا كان متداخل نكتفي بأكبرهما. إيش الأكبر؟ 8 ولا 2؟ 8. هذا التداخل أيضا سهل. لو جينا للطريقة الأولى، عندي ننظر إلى أكبر المخارج 8 و2، إيش أكبر المخارج؟ 8. ننظر إن انقسم ولا نضاعفه إلى أن ينقسم. 8 ينقسم على 8 وينقسم على 2، إذن هو 8 وإذن هو أصل 8. إذن التداخل سهل جدا أيضا. 10 و5، 10 و5 ينقسم، يعني 10 تقسيم 5 ينقسم، إذا تداخل. 20 و10 متداخل، إذا خذ القاعدة هذه. أظن واضح المتداخل، ولا أظن يعني يشتبه على طالب العلم. التماثل والتداخل سهلة جدا، لكن إشكال في التوافق والتباين. في إشكال. 6 و4 توافق، و4 و3 تباين. هنا ليش يشتبه؟ لأن يتشابه في عدة أمور. ناظر، 6 و4 عدد أكبر وعدد أصغر، التباين عدد أكبر وعدد أصغر. وزين ليش فرقت بينهم؟ طيب نجي الآن، 6 لا ينقسم على 4 إلا بكسر. 6 تقسيم 4 لا بد كسر ولا لا؟ أيوة. أيضا 4 ما ينقسم على 3 إلا بكسر. هذا في تشابه، ليش فرقت بينهما؟ هنا فرق بين التوافق والتباين، هو يتشابه في عدة أمور لكن بينهما فرق جوهري. إذا عرفت هذا الفرق زال عنك الإشكال. شو الفرق الآن بينهما قبل ما أبدأ؟ إيش الفرق؟ طيب أنا أوضح لك أكثر أجل. انتباه، عندي 6 و4، وعندي هنا 4 و3. الآن 6 و4 في عدد من الخارج ينقسم على العددين، يعني القاسم المشترك، يتوافقون في جزء من الأجزاء. ناظر، في عدد 2 مثلا، الآن هذا 2 ينقسم على 4 وعلى 6. 4 تقسم 2 2، 6 تقسم 2 3. إذن الآن يتوافقون في جزء من الأجزاء ويسمى التوافق. هنا التباين، هل في جزء من الأجزاء عدد من الخارج ينقسم على العددين؟ لا، نجرب. لو وضعت 2، 4 تقسم 2 2، 3 تقسم 2 ما ينقسم. طيب إذا كان التوافق إيش الطريقة؟ انظر، نضرب، لابد تحفظون هذه، نضرب وفق أحدهما في كامل الآخر. انتباه، الآن وفق 4 إيش هو؟ 2، لأن 2 هذا اللي هنا هذا يسمى القاسم المشترك، لكن نريد الأكبر. طيب هذا يطلع لي وظيفة، يطلع لي إيش وفق 4 والوفق 6. إذن وفق 4 2 ووفق 6 3. القاعدة نضرب وفق أحدهما، نمسك وفق 4 2 ضرب كامل الآخر. 2 ضرب 6 كم طلع لي؟ 12. أو ناخذ وفق 6 كم؟ 3 نضربه في كامل الآخر، كم طلع لي؟ 12. لا يطلع لي 12. إذا كان هكذا يكون هو أصل المسألة. انتباه، أضرب لك مثال الآن سيتضح لك أكثر. عندي مثلا زوج ناخذ زوجة وجدة
الزوجة الربع والجدة السدس. هنا عم مثلا الشقيق الباقي. الآن عندي 4 و6، هل بينهما تماثل؟ لا. هل بينهما تداخل؟ لا. 6 ما ينقسم على 4 إلا بكسر. إذن إما توافق أو تباين. التوافق، هل يتوافقون في جزء من الأجزاء؟ عدد من الخارج ينقسم على 6 وعلى 4، نجد القاسم المشترك بينهم 2، فتجد الآن وفق 4 2، وفق 6 3. نمسك 2 ضرب 6 أو 3 ضرب 4 يطلع لي 12. هنا الآن 12 طلعناه 12. لو بالطريقة الأولى بنتأكد هل 12 ولا لا، ننظر إلى أكبر المخارج. إيش أكبر المخارج عندي، 4 ولا 6؟ 6. 6 ينقسم على 4 ما ينقسم، ماذا أصنع؟ نضاعف 6. كم طلع لي؟ 12. هذا 12. لو جبنا الطريقة الثانية، نعم، ننظر إلى أقل عدد من أصول المسائل، لكن لمحة يسيرة ننظر إلى أكبر أصول المقامات 6 نبدأ به وما بعده. نبدأ بال6 ما ينقسم على 4، نبدأ بال8 بعده ما ينقسم على 6، 12 ينقسم على 4 و6. إذا كل الطرق توصل إلى أصل المسألة. إذن هذا التوافق. وانظر كلمة التوافق، يتوافقون في جزء من الأجزاء. ولذلك ورد حديث قال صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة، إذا رأى من خلق سيء فلينظر إلى الخلق الحسن، وبذلك تدوم المودة. الإنسان تريد، واحد يقول أنا أريد الزوجة بكامل الصفات، فبعض الصفات مخل، هل أوقع الطلاق لأجل هذا الوصف اللي ما أعجبني؟ حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا رأيت من يعني إذا لا يفرق مؤمن مؤمن، لا يبغض مؤمن مؤمنة، إذا رأيت منها خلق سيء فانظر إلى الخلق الحسن، كذا تدوم المحبة. إذا نجمع الآن في بينهما توافق. هنا يتوافقون 6 ف4 يتوافقون في عدد من الأعداد. أيوة، إذا توافقون ثم نستخرج الوفق إلى آخره. بسم الله الرحمن الرحيم. إذن أيها الأحبة، قلنا التوافق، ولذلك يعني بالنسبة للحديث لا يفرق مؤمن مؤمنة إذا رأى من خلق سيء فلينظر إلى الحسن، وهذه قاعدة ليس في الزواج، أيضا حتى المعاملة مع الأصدقاء، مع أي إنسان تريد أن كامل ما تستطيع تقول أنا صادق شخص كامل الصفات، ما تستطيع، لابد فيه من النقص، لكن يغض الطرف عن النقص وينظر ما فيه الحسن، كذا تدوم المحبة. تريد يعني كامل الصفات للمرأة، وسبحان الله وأنت ناقص، يعني كيف تريد الكمال وأنت ناقص؟ إذا كل واحد الآن يغض الطرف عن أخيه من النقص وينظر إلى ما هو الحسن، هكذا تدوم المحبة. إذن التوافق، يتوافقون في جزء من الأجزاء، تجد أن 6 و4 يتوافقون في 2، إلى أن ينقسم 4 على 2 و6 ينقسم على 2. لكن التباين 4 و3 ما في حتى جزء من الأجزاء، ما ينقسمون، صار تباين، صار انفصال. ولذلك حتى يكون الزواج يعني الآن الرجل ما يتفق مع زوجتك بالكامل، تختلف عني وأنا أختلف عنها. هنا الحل في الأخير هو الطلاق، والطلاق بالنسبة هذا تكون رحمة، هو يعني يطلق ثم يتزوج آخر يفتح الله عليه، وهي المرأة تتزوج رجل آخر ويفتح الله عليه. إذا كان انفصال كامل تباين، وذاك إذا التباين نضرب العدد في العدد، إذا كان بينونة كبرى وبينونة صغرى بالنسبة للزواج الطلاق. إذن بالنسبة يعني النكاح والزوج والزوجة يكون إنسان حكيم، فلا شاف خلق سيء يجعله هو أكبر شيء في ذهنه، لا، يغض الطرف عن الشيء السيء، لكن انظر هنا الشيء الثاني الحسن، 80% كله حسن، 20% 30% أغض الطرف، ثم أنظر نفسي يعني أريد الكمال وأنا ناقص، هذا من العجب. فلذلك الإنسان يغض الطرف، كذا تدوم المحبة بين الزوجة، بين الأزواج وبين الأصدقاء
بين جميع معاملاتك مع الناس قس على هذه القاعدة. والشيخ السعدي رحمه الله شرح هذا الحديث شرح جيد في يعني كتابه، ابحثوا عنها تجدون كلام لا يفرق مؤمن مؤمنة رحمه الله. طيب إذا كان التباين الآن مثلا عندي 4 و3 تباين، هنا القاعدة نضرب العدد في العدد ويطلع لي أصل المسألة. مثلا عندي هنا مثلا زوجة وأم، الزوجة الربع والأم الثلث. العم الشقيق مثلا الباقي، العم الشقيق الباقي. أصل المسألة عندي الآن بين 4 و3، هل بينهما مماثلة؟ لا. تداخل 4 ما ينقسم على 3. لا. هل بينهم توافق؟ ما في جزء من الأجزاء ينقسم على 4 وعلى 3. إذن شو يكون بينهم تباين، والقاعدة التباين نضرب العدد في العدد. 4 ضرب 3 كم طلع لي؟ 12 مباشرة. وفي قاعدة على الهامش: أي عدد متتالي فهو متباين. أي عدد متتالي فهو متباين مباشرة. 2 و3 تباين، 3 و4 تباين، 4 و5 تباين، 5 و6، وهكذا أي عدد متتالي على طول متباين. وقاعدة التباين أن ليس هناك عدد من الخارج ينقسم على العددين، وإذا كان متباين القاعدة نضرب العدد في العدد يكون أصل المسألة. هنا طلع أصل المسألة 12. لو جبنا الطريقة الأولى ننظر إلى أكبر المخارج. إيش الأكبر المخارج؟ 4 ولا 3؟ 4. نمسك 4 ما ينقسم على 3، نضاعف 4 كم؟ 8. ما ينقسم، نضاعفه كم طلع لي؟ 12. أيضا ننظر إلى أقل عدد من أصول المسائل ال7، وعند القاعدة ننظر إلى أكبر المخرج فنبدأ به وما بعده. 4 نمسك 4 ما ينقسم على 3، و6 ما ينقسم على 4، 8 ما ينقسم على 3، إذن 12 ينقسم، وهنا أصل المسألة 12. إذا كلها توصل إلى أصل المسألة. هنا الآن 12 تقسيم 4، 3 ضرب 1 3، 12 تقسيم 3، 12 تقسيم 3 4 ضرب 1 4، 3 و4 7، كم باقي؟ باقي 5 على 12. طيب لا زلت الآن في سلمك الله النسب ال4: التماثل، التداخل، التوافق، التباين. التماثل عددان متماثلان فنكتفي بأحدهما. التداخل أحدهما أكبر من الآخر وينقسم الأكبر على الأصغر فنكتفي بالأكبر. التوافق عددان أكبر وأصغر، لكن الأكبر لا ينقسم على الأصغر لكن يتفقان في جزء من الأجزاء، والقاسم المشترك الأكبر. القاسم المشترك لا بد أن نقول الأكبر وليس الأصغر. انتباه أكثر. شوفوا يا مشايخ، عندي الآن مثلا 8، لا ناخذ 12 و8. الآن 6 و4 قلنا التوافق بينهم 2، خلصنا الآن. طيب 12 و8 نشوف القاسم المشترك. نبدأ بالأصغر وننتقي إلى الأكبر. نبدأ بداية الأمر لو جعلنا 2 بداية الأمر، وبعدين تروح للنتيجة الكبرى اللي مثل ما قلت لي 4، وأحسنت. 8 تقسم 2 4، 12 تقسم 2 6. لا زلنا في عدد أيضا ينقسم. نجيب الآن 2 أخرى: 4 تقسم 2 2، 6 تقسم 3 2 3، حتى نصل إلى عدد المتباين. إذن ما نقول القاسم المشترك 2، لأن هذا أصغر، في أكبر. ولكن القاسم المشترك الأكبر إيش هو؟
لا القاسم المشترك الأكبر 2 و2 كم صار يعني الآن؟ هنا 4، لكن الأربعة الآن هل 2 زائد 2 أو 2 ضرب 2؟ انتباه. طيب لغز عددان إذا ضربتم أحدهما في الآخر أو جمعتهما يطلع نفس النتيجة. إيش هو؟ 2 زائد 2 4 و2 ضرب 2 4. هنا الآن هل 2 زائد 2 أو 2 ضرب 2؟ اللي يقول لي زايد يصير إشكالية، نشوف الآن. طيب أعطيك مثال آخر ونرجع لهذا. عندي مثلا 24، انتبه 24 و16. نبدأ الآن 16 بالأقواس المشتركة الآن الأكبر. أول نبدأ ب2، 16 تقسم 2 8، 24 تقسم 2 12. نبدأ ب2 أي هذا اللي بعده، هذا في البداية حتى يتضح لنا. 8 تقسم 2 4، 12 تقسم 2 6. أيضا لا زال فيه أيضا عدد مشترك 4. القاسم مشترك 4 تقسم 2 6 تقسم 2 3. وصلنا لحد التباين، ما في عدد بينهم. الآن اللي قال لي جمع 2 زائد 2 4 زائد 2، انظر الآن 16 تقسم 6 ينقسم؟ ما ينقسم. إذن ليس جمع، هنا جاء جمع لا صار توافق، ضربت أو جمعت نفس النتيجة، لكن هو ليس المقصود بالجمع إنما بالضرب. ولذلك 2 ضرب 2 4 ضرب 2 8. إذن القاسم المشترك الأكبر هو 8. ولذلك 16 تقسيم 8 2، و24 تقسيم 8 يصير 3. واضح الآن؟ ولذلك القاسم المشترك الأكبر، ما نقول القاسم المشترك الأصغر. إذا قلنا الأصغر قد يكون أيضا في آخر رقم، نبي نصل إلى حد التباين. فإذا وصلنا لحد التباين نأخذ مثلا الآن وفق 16 وفقها كم؟ 2 ضرب 24. 2 ضرب 24 كم طلع لي؟ 48. ووفق 24 3 ضرب 16 كم يطلع لي؟ 48. هذا نحتاج في باب التصحيح. إذن لابد أن نأخذ الوفق. إذن وفق مثلا وفق 4 2، وفق 8 2، وفق 24 هو 3 إلى صحة التباين، وهكذا. أظن إن شاء الله أشبعتها بحثا. في إشكال ولا لا؟ تدربوا عليها إلى أن يتضح لأن عددان إما يتماثلا أم يختلفا. إن تماثلا نكتفي بأحدهما، إن اختلف ننظر. إن كان الأكبر ينقسم على الأصغر يكون متداخل، إذا لم ينقسم يكون إما موافقة أو مباينة. الموافقة يتوافق في جزء من الأجزاء يكون مباين، إذا لم يتوافق في جزء من الأجزاء يكون متباين. نعم. بسؤال من؟ الشيخ وإياك. صلى الله عليه وسلم. شرح كتاب السعدي جمع الأخبار تقريبا. أي كتاب السعدي له كتاب جيد أحاديث اسمه جمع الأخبار في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم أو كذا كلام. كتاب جميل جدا، وحديث يعني منتخبة مختصرة وفي أصول جميل. وشرحها الشيخ شرح ميسر. تسألني عن الكتاب جاوبت لك. جمع الأخبار شرح أو كذا، هو جمع الأخبار تقريبا. أنا نسيت الآن الاسم بالدقة. أين ها؟ هذا 8 والأعلى هو 24. لا القاسم المشترك الأكبر 8. هذا وحده. إيش وظيفته؟ وظيفته يستخرج لي الوفق فقط.
ما لنا علاقة، لا ندخل وظيفتين في وظيفة عطى راتبين. هذا وظيفته فقط، لا يتدخل في شؤون غيرها. نقول أنت يا القاسم مشترك لك وظيفة واحدة، أمور ثانية ما لك علاقة، أنت طلع لي الوفق. نجي 16 تقسيم 8 هو 2، إذا وفق 16 هو 2، وفق 24 هو 3. طيب كيف طلعت الوفق؟ عن طريق القاسم المشترك. أيوة، فانتبه لا تروح لي 8. أحسنت. أي شيخ؟ أيوة، جوامع الأخبار. لا، اللي فيك تكملة له. أي خاص، جوامع الأخبار للسعدي، كتاب جميل جدا للشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي، شيخ مشايخنا. درست على الشيخ عبد الله بن عقيل، أكبر طلاب الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله، توفي عمره 97 سنة. ومن أيضا الشيخ محمد بن صالح عثيمين رحمه الله، توفي رحمه الله عمره 74 سنة. هذا من مشايخي الشيخ عبد الرحمن السعدي. الشيخ عبد الرحمن السعدي واسع الاطلاع، عنده مؤلفات كثيرة، من هذا الكتاب جمع الأخبار أو جوامع الأخبار، مهم جدا حقيقة. الإنسان يقرأ في بيته، فيه فوائد كثيرة. أسأل الله أن يبارك يوفق. انتهت. نكتفي بهذا القدر. تريدون بعد عشاء ولا نريح؟ هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.